السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معانا غرزة جديدة، غرزة اسمها غرزة المربعات الجيراني أو غرزة الكاروهات، يعني كاروهات الجيراني أو مربعات الجيراني. هي بتكون بشكل المربعات أو شكل الكاروهات، يعني أكتر من لون تستخدميه في غرزتك. غرزة سهلة جدا وبسيطة. عدد سلاسل البداية الخاصة بغرزتي هي عدد يقبل اسمي على 4 أو مضاعفات رقم 4. هنشغل النهارده نقول بسم الله الرحمن الرحيم ب 16 سلسله، وطبعا هو عدد يبقى الاسم على 4. في البدايه هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافه من الخيط، هلف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده. بشتغل طبعا بخيط متوسط السمك مع ابره رقم 4 ملم. هدخل داخل الحلقه اللي احنا شغلناها، هلف الخيط واخرج. طرف الخيط القصير بشده بقى في عقده بدايه. علشان ترتفع السلسله بيكون معاكي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها كده. 1 2 3 4. برجع تاني 1 2 3 4. ارجع تاني 1 2 3 4. هرجع تاني 1 2 3 4. كده عندنا عدد يبقى اسمه 4. 4 في 4 ب16. يبقى احنا كده ايه ماشيين مظبوط. هرتفع ارتفاع العمود بلفة 1 2 3، وهيكون ده مكان الارتفاع بتاعي. الثلاث سلاسل دول بسيبهم وبسيب السلسلة رقم 4، لان الثلاث سلاسل بيعتبروا اول عمود بلفة موجود فوق ايه السلسلة رقم 4. وهروح للسلسلة رقم 5 وهشغل عمود بلفة. علشان اشغل عمود بلفة بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل في الحلقة الخلفية من السلسلة، هسحب الخيط واخرج. بيبقى معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. تاني الفراغ اللي بعده هشغل فيه عمود بلفه، هلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. بعد ما شغلت 2 عمود بلفه هشغل سلسلتين 1 2 بالشكل ده اهو. يبقى دي سلاسل الارتفاع، وهعتبرها اول فراغ عندي اشتغلته، اللي هو عمود عندي اشتغلته في الفراغ الاول. بعد كده 2 عمود 2 سلسلة. تحت ال2 سلسلة بسيب فراغين، انا طبعا اشتغلت فيه هسيب 1 2 بعديه. رقم 3 هروح اشتغل فيه عمود، ورقم 4 عمود، يبقى 2 عمود كده ورا بعض. بعد كل عمودين باخد سلسلتين 1 2 عفوا. هسيب من تحت 1 2 واروح لرقم 3 و4 ونشتغل عمودين كل واحدة فيهم عمود كده. 1 والفراغ اللي بعده عمود 2. بعد كده سلسلتين 1 2 واسيب من تحت زيهم سلسلتين، وبروح للعمود الفراغين اللي بعدهم واشتغل فيهم عمودين عفوا. 1 تاني في نفس الفراغ، لا سوري مش في نفس الفراغ، في الفراغ اللي بعده على طول عمود 2. هنا انا وصلت لنهاية الراوند خلاص. انا بشتغل طول الراوند، يعني في البداية برتفع عمود فوق اول غرزة، بعد كده عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين لغاية ما اوصل للعدد اللي احنا عاملينه، طبعا يبقى الاسم على 4. وفي النهاية خالص بشغل كمان عمود، يعني ببدأ بعمود بختم بعمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب هنغير اللون. يبقى ايه، دايما لما بغير اللون في اخر عمود هرجع تاني عشان اوريكم نغير اللون ازاي. بيكون معايا طبعا على الابره حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا حلقتين، هم دول اللي بغير فيهم اللون بتاعي زي ما احنا شايفين. نجيب نشتغل يعني بالوان كده ايه تكون مميزه كده مع بعضها. هجيب الخيط الجديد اسيب منه مسافه، هلف الخيط حلقه بالشكل دوت، هدخل داخل الحلقه واقفلها كمان عقده بدايه. هسحب الحلقه اللي باللون الجديد من الحلقتين اللي عندي باللون ايه القديم. هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وهلف الشغل بتاعي الناحيه التانية داخل الفراغ الاول هنا تحت حرف الفي عندي. هدخل واشغل غرزه حشو عفوا. بعد كده بعد ما شغلت غرزه، يعني كاني شغلت ايه مكان العمود اللي تحت غرزه خلاص. دايما في البدايه هيكون عندي غرزه وفي النهايه غرزه. السطور اللي جايه خلاص هتكون اغلبيتها من البدايه والنهايه هتكون غرزتين حشو خلاص.
فوق العمودين اللي تحت دول انا عندي هنا عمودين صح، هشتغل فوقيهم سلسلتين، مش هشتغل عليهم حاجه، يعني هشتغل سلسلتين، 1 2، يبقى كأني اشتغلت خلاص في الفراغ او في المكان اللي فوقيهم صح. يبقى اشتغلت سلسلتين عند المكان الاعمده. هيقابلني هنا ايه؟ هيقابلني مكان السلاسل. هروح بقى مكان السلاسل، شايفين السلسلتين اللي فوق مش هشتغل فيهم، هنزل بقى للسلسلتين اللي تحت واشتغل فيهم 2 عمود بلفه. هلف الخيط وهنزل هنا اهو، شايفين اول فراغ عندي، الفراغ الاول اللي احنا كنا سايبينه بتاع السلسله، ومن الخلف هنا هسحب الخيط بتاعي وهخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، كده اشتغلت عمود. هروح للفراغ اللي بعده، هلف الخيط، هدخل هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. شايفين بالشكل ده اهو. عفوا. هاجي تاني مكان العمودين دول، هروح اشتغل سلسلتين، 1 2، هروح لمكان السلاسل وانزل لتحت، هشتغل في السلاسل اللي تحتيهم اهو. هدخل هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع تاني الف الخيط وادخل في الفراغ اللي تحت السلسله اللي تحت السلسله دي، هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. بصوا هتبدأ تتكون عندي كراهات او مربعات تشبه كتير غرزة الجراني بس بشكل مختلف تماما زي ما احنا شايفين. سلسلتين، 1 2، هنسيب طبعا الاتنين عمود اللي تحت السلسلتين ونروح للسلسلتين اللي بعديهم، مش هشتغل فوق، هشتغل بقى في السلسلتين اللي تحت. هروح على طول هنزل هنا ومن الخلف هسحب الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. تاني الغرزة اللي بعدها السلسلة اللي تحت، هدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. في النهاية عندي العمودين هشتغل فوقيهم سلسلتين، 1 2، وفي تالت سلسلة ارتفاع من تحت هدخل ونقفل ايه بغرزة حشو، وهنغير اللون بتاعنا. هدخل والف الخيط واخرج معايا حلقتين. دايما لما بغير اللون بغيره في اخر حلقتين بالنسبة للغرزة اللي بشتغلها، سواء بالنسبة لغرزة العمود او النص، يعني بالنسبة لنصف عمود بغير في ال3 حلقات الاخيرة، لكن بالنسبة طبعا لغرزة العمود بغير في اخر حلقتين، وغرزة الحشو هما ما عنديش غير حلقتين بغير فيهم. هجيب لون جديد وزي ما عملنا هنلف الخيط حلقة على الهوا وندخل نقفله عقدة بداية. هسحب اللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي ايه على الابرة، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهلف الشغل بتاعي داخل غرزة الحشو اللي تحت، هشغل غرزة حشو زيها بالشكل ده. طيب دلوقتي عندي السلسلتين وتحتيهم 2 عمود، يبقى هتعملي ايه يا رندا؟ هسيب السلسلتين واروح مباشرة اشتغل على ال2 عمود اللي تحت، يعني تحت السلسلتين بشتغل في الفراغين اللي تحتيهم ايه هما 2 عمود، داخل حرف الفي للعمود اللي تحت اهو دخلت، ومن الخلف هسحب الخيط بتاعي وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط هدخل في حرف الفي اللي تحت السلسلة اللي فوق اهو، اللي حرف الفي للعمود التاني، هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. دلوقتي هيقابلني ايه؟ هيقابلني زي ما احنا شايفين العمودين. فوق العمودين هناخد سلسلتين مسافة، 1 2، وهسيبهم مش هشتغل فوقيهم، يعني هسيب ال1 2 تحتيهم. هروح بقى للعمودين التانيين واشتغل فيهم ايه 2 غرزة عمود. هدخل من الامام كده واسحب الخيط من الخلف واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. تاني العمود اللي بعده اهو، هدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بصوا هتبدأ بقى تتكون عندي مربعات، وفوق طبعا بشتغل ايه في المكان دوت سلسلتين فوق العمودين اللي جايين، 1 2، يعني سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين، وبنكرر ده على مسافة السطور بتاعتي كلها، ما عدا بس الاختلاف بيكون ايه، اول غرزة بتكون سلسلة وحشو، واخر غرزة بتكون سلسلة وحشو. هكمل، بسيب طبعا اخدت سلسلتين من فوق، بسيب فراغين من تحتيهم،
واروح للفراغين اللي بعديهم تحت السلسلتين دول مش هشتغل عليهم، واروح للعمودين اللي تحتيهم ونشتغل عمودين، 1 والعمود اللي بعده 2 سلسلتين، هنسيب العمودين ونروح للعمودين التانيين اللي تحت السلسلتين دول ونشغل فوقيهم عمودين، 1 والعمود التاني 2. في النهاية هتقابلني غرزة الحشو وهشغل فوقيها غرزة حشو وبغير اللون بتاعي بالشكل ده اهو، بسيب اللون دوت، وفي اخر حلقتين هسحب اللون طبعا ايه اللي كان السطر الاول معايا بالشكل دوت اهو، وهرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو. فوق غرزة الحشو دايما بيكون في غرزة حشو. هنا عندي ايه بقى؟ السطر بتاعي بدأ بايه؟ حشو. هنلاقي هنا عمودين، يبقى اشتغل فيهم سلسلتين. يعني دايما مكان الاعمدة بشغل سلاسل 1 2، مكان السلاسل بشغل في الاعمدة اللي تحتيهم عمودين. هروح بقى السلسلتين اهم تحتيهم عمودين، هروح لاول عمود بدخل في حرف الفي الخاص بيه، هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. شايفين بيكون الشكل معايا تحفة، غرزة جميلة جدا ومميزة. العمود التاني تكون حلوة جدا في البطاطين وفي الطواقي، يعني ممكن تعملي طاقية مثلا مكونة كاروهات تعمليها اسود واحمر ولون اللي هو النبيتي، يعني تدخلي 3 الوان في بعض تيجي درجات اللون او تجيبي درجات اللون هتكون حلوة جدا. سلسلتين تحت العمود، يعني فوق العمودين دول باخد سلسلتين من فوق السلسلتين بروح بقى ايه اسيبهم وانزل تحت للعمودين اللي تحتيهم واشغل عمودين. يبقى كده عمود. نحاول نخلص السطر بقى بسرعة لان احنا كده خلاص الفكرة بالنسبة لكم واضحة ومفهومة. كده 2 عمود، سلسلتين، هنسيب العمودين اللي تحتيهم ونروح للسلسلتين اللي بعديهم نشتغل في العمودين اللي تحتهم عمود، العمود التاني، سلسلتين، هتقابلني ايه غرزة الحشو بشغل فوقيها غرزة حشو، وفي نهاية الحلقتين بسيب اللون الاورنج وباخد اللون الاحمر. خلاص يعني بصوا في كل سطر بيبقى نهايته بلاقي اللون الجديد اللي انا هسحبه، سلسلة والف شغلي واشغل حشو وبكمل بنفس الطريقة بقى. بصوا يعني احنا دلوقتي اشتغلنا هنا حشو، هلاقي قدام السلسلتين مكان السلسلتين دايما بسيب السلسلتين اللي فوق وانزل اشتغل ايه عمودين على العمودين اللي تحت. مكان العمودين بشغل سلسلتين، عمودين سلسلتين، عمودين سلسلتين، عمودين سلسلتين، عمودين، وفي النهاية بشغل حشو. بيكون طبعا شايفين الشكل معايا قد ايه تحفة. كل ما هتكبري بقى اكتر كل ما كانت الكاروهات بتاعتك او شكل المربعات بتاعتك زي ما احنا شايفين او القوالب بتاعتك بتبان شكلها اكتر وبتكون تحفة جدا وجميلة. دي كانت غرزتي النهاردة او فكرة الغرزة بتاعتي النهاردة. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة. الغرزة فعلا سهلة وبسيطة جدا، تقدري تعملي منها بطانية بيبي، مفرش كبير للسرير، تقدري تعملي منها طاقية، تقدري تعمليها بلوزة او بلوفر رجالي كاروهات. الفكرة حلوة جدا، اتمنى ان هي تنول اعجابكم وتكون سهلة وبسيطة وتعجبكم وتكون كمان مفيدة بالنسبة لكم وتكون حاجة حلوة جدا في شغلكم. اتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.